عيون الليل، ونقول للشمس عم تنزل. selfie stick جديدة. تعالي تعالي هاي ما رح احطها. بعدي سنة. حلو، حبيت خي. بعدني عم بقطش راسي مع ال selfie stick. لا يلا ها مشي الحال. نمشي؟ يلا روح. مرحبا أصدقائي، كيفكن؟ حزروا أنا وين؟ شو في معي هون؟ ما قدرت ما اصور فيديو عن شجرة البونسيانا هلا مزهرة بلبنان ببيروت. شوفوا وراي. شفتوا شو حلوة؟ تزهير رائع رائع، وفي عليها بذور. قطفت وحدة. أنا بعرف إنه هلكتكم بالبونسيانا، بس مش معقول يعني قطعة من هيدا الشارع وما فرجيكم عليها. وجبت stick، selfie stick جديدة، قولوا لي مبروك. ليكو الزهر على الأرض، ليكو هي معمول شكل قلب. شوفوا الجمال ليكو. أول مرة بشوف هيك بونسيانا مزهرة هالقد. مثل الولاد الصغار أنا. هيدي البونسيانا هلأ. نحن هلا بشهر 6، ب 16/6. هاي البونسيانا بلبنان، بس ليكو هيدي لونها جاي على orange، بينما هودوليك جاي احمر، فارق شوي اللون. ليكو ليكو ليكو. أنا حاكي كل المعلومات عن البونسيانا، okay؟ في فيديو عملته زرع البذور ونجح البذور، اتبعوه لأنه ليكو وردة هون مشحة. شفتوا هون الوردة مشحة. ليكو هيدا الشارع كله كله مزروع بونسيانا للآخر. هيدا القرن تبعها البذور بقلبه، okay؟ زرعنا كتير وقتها، روحوا احضروا الفيديو، فيديو كتير مهم كان عن زراعة بذور البونسيانا. okay، هيدا القرن فيه بذور بقلبه، في منهم بيستعملوها هيك كآلة موسيقية بالبلدان صوب افريقيا او شيء هيك، بيستعملوها كآلة موسيقية. وفي منهم بيستعملوها كمان هيك خشخيشة للأولاد الصغار. صوت العصافير. أجمل هالشارع، عن جد كتير حلو، مش معقول شو حلوة البونسيانا. كل هيدا الشارع كان بونسيانا. وهون بال downtown كمان البونسيانا ليكم. بشوفكم بفيديو جديد، bye. ما أجمل هالشارع، عن جد كتير حلو، مش معقول شو حلوة البونسيانا. كل هيدا الشارع كان.